هذا هو سعيا منا. قناة النهار لمتابعة القضية اتصلت بوالدها المقيم بوهران، لكنه رفض وتحفظ عن الإدلاء بأي تصريح. الو، السلام عليكم. الو. الو، نعم. صباح الانوار. واخويا. شوف، كاينه واحد الضجة حول القضية هذيك تاع اكرام وسي عبد القادر. اكرام؟ اه. واه. اه. واه. نحن قناة النهار حبينا اذا امكن نديروا مع سيادتكم اتصال هاتفي تمدوا فيه وجهه نظركم تجاه القضية هذه، لانه الجزائريين كامل راهم يتحدثوا على القضية هذه. واه يا خويا، لا ما نجمش خويا. م? ما نجمش خويا. تقدر تعطينا الرواية فقط واش كاين؟ لا اخويا، مشكلة معقدة بزاف. والله تعطينا تفاصيل، نحن ماذا بينا يكون الراي لا. والراي الاخر به ما نظلموا حتى طرف يعني. وعلى بالي، بارك الله فيك. هذه affaire familiale، فامي عائلية، هذه مشكلة عائلية، بارك الله فيك. راهي دايرة ضجه على بالك على مواقع لا. التواصل الاجتماعي. دايرة ضجه؟ انا دايرة ضجه؟ هم؟ كيف دايرة ضجه؟ Est-ce que راك شفت يعني في فيسبوك وش يهدروا في الجرائد ما شفت والو، انا خاطيني قاعد صوالح، ما صوالح، لا خاطيني. ماذا بينا والله تعطينا وجهه نظر تاع العائلة. لا اسمع. على الاقل باش اسمعني. يعني ما نظلموش حتى طرف. لا لا لا، احنا مظلومين، احنا في البلاد مظلومين من اللي حلينا عينينا اخويا، احنا مظلومين في البلاد هذه. هي معليش، نحن قادرين نعاونوكم في هذه لا. النقطة. لا شوف، لا لا، اللي عاوننا هو ربي، يوم القيامة احنا ندو حقنا من اي واحد ظلمنا، يوم القيامة ندو حقنا، هذا ما كان. انت تنفي بارك الله. وش جا على لسان هذاك الطفل؟ لا لا، ربي هو اللي نعاونوك. يعاوني سبحانه، ربي يعاوني، ربي يعاوني سبحانه. إيه معليش، ربي يعاونك، بس الرأي العام لازم يعرف الحقيقة هذه. هذه وراء الرأي العام، هذه حقيقة مليون ألف حقيقة راه هنا في البلاد هنا ما كاش اللي يعرفها، وحقيقتي اللي ولات تضر العالم، هذه. السلام عليكم خويا.